مرحبا بكم في مركز التكوين عن بعد لجامعة سيدي محمد بن عبد الله فاس. هذا دليل الأستاذ للوصول ال cours أو الدرس الخاص به في منصة التعليم عن بعد Moodle. كاينين أربعة المراحل باش تدخل ال cours ديالك. أول مرحلة، تدخل ال site ديال l'université www.usmba.ac.ma وغادي تقلب فيه على le site ديال l'établissement ولا الكلية التابع ليها. هاد المرحلة تديرها الا ما كنتيش عارف le site directement ديال المؤسسة ديالك. الا كنتي عارفها، تدخل ليها directement وتقلب في ال site ديالك على l'icône ديال la plateforme d'enseignement à distance Moodle، اللي ملي غتكونيكتا ليها غتلقى ال cours ديالك. على سبيل المثال، غادي ندخل le site web ديال l'ENCG. ملي تندخل le site web ديال l'ENCG، تلقى في هاد الصفحة الاولى cours en ligne. تنكليكي هنايا، تلقى راسي في هاد الصفحه. تنجي accès à la plateforme Moodle، تنكليكي فيها وتلقى هنايا خاصني نحط le nom d'utilisateur وال mot de passe اللي l'administrateur ديال المؤسسة ديالكم غيعطيهم ليك. اذا انا غادي ندخل المعطيات الخاصة بيا وغادي نكليكي على connexion. ملي كليكيت على connexion، انا دابا دخلت la plateforme Moodle ديال المؤسسة ديال l'ENCG. تلقى راسي في هاد la première page، tableau de bord. تمشي l'accueil du site وتلقى هنا les cours كاملين disponibles ديال l'ENCG. تنقلب على le cours ديالي اللي تيكون دخلو لك l'administrateur ديال l'établissement، وتتلقى راسك بانك enseignant في داك le cours. مثلا انا نجي غادي نقلب على ال cours ديالي اللي هو comprendre les fondamentaux du marketing. غنكليكي فيه وغنلقى راسي في l'espace ديال le cours ديالي اللي عاد خاصني نقادو ونحط فيه les parties ديالي. اول حاجه، خاصني نمشي هنا نكليكي ونكليكي على activer le mode édition. هاد activer le mode édition تتعطيك la main باش تبدل les parties de cours وتزيد les ressources ديالك. تنمشي هنايا في هاد القلم، تنكليكي وتنبدل le nom ديال هاد la section، personnaliser على حساب انا le cours ديالي كيف داير. مثلا انا le cours ديالي فيه partie 1، partie 2. ندخل هنا partie 1، entrée، ونجي هنايا ajouter une activité ou une ressource. تنكليكي عليها، تتعطيني les activités كاملين و les ressources كاملين اللي تسمح لي Moodle باش نزيدهم. انا غادي نمشي directement les ressources وغادي ندير بانني بغيت ajouter un fichier. Une fois تنكليكي على un fichier، هنايا تعطيك شنو هو le mot ديال ال fichier والشرح ديالو et tout. الا بغيت نفهم، مثلا شفت ايتيكيت ما فهمتهاش، نقدر نكليكي عليها ويعطيني الشرح ديالها. Mais حنا غادي نبقاو في fichier، donc كليكينا على fichier، درنا هكذا، غنديرو ajouter. غادي نعطيو هنا le nom ديال le fichier ديالنا، مثلا انا عاوتاني partie 1. هنا فاش تكون روج هكذا، علامة استفهام روج، يعني خاصك ضروري تعمر le nom. هنا description partie 1 مثلا، ولا ما كانش عندي une petite description ما نديرهاش، ماشي مشكل. و تنجي هنايا تنكليكي على هاد la flèche باش تناخذ le fichier ديالي تنكون حاطه في ال PC ديالي. تنجي نكليكي على choisir un fichier، تدخل le bureau ديال PC ديالي. Donc انا غادي نقلب على le fichier اللي سميتو partie 1. انا هنايا عندي partie 1 فيها marketing مثلا 1 PDF. نكليك عليه وندير ouvrir و je clique هنا déposer ce fichier. نتسنى حتى يوقف هاد. Voilà، ها هو déposa لي le fichier. تنهبط وتندير enregistrer et revenir au cours. Donc هنا ال partie 1 زاد لي ال fichier ديالي اللي une fois غادي نكليكي عليه، غادي نلقى le contenu ديالي اللي l'étudiant il peut le télécharger. وهكذا تنمشي عاود تنمشي section 2، ندير nom par exemple partie 2. كل استاذ على حساب كيفاش هو منظم ال cours ديالو. هاد المرة عاوتاني غادي نمشيو ajouter une activité ou une ressource. غنعاود نفس العمليه، غادي نهبط هنا، غادي نقلب على fichier، ajouter، غادي نعطي le nom ديال ال fichier ديالي. انا مثلا ندير partie 2، description ماشي ضروري غادي نعملها، الا كانت عندك une description تقدر ديرها. وغادي نهبط هنايا ونكليكي عاوتاني باش يعطيني les fichiers، choisir un fichier. دابا غادي نختار un fichier، مثلا par exemple ندير Word، يعني تقدر تحط un fichier PDF ولا Word. Déposer ce fichier. نتسنى حتى يوقف ونهبط enregistrer et revenir au cours. اذا انا زدت دابا partie 1، partie 2. Partie 1 درت فيها un fichier PDF وال partie 2 درت فيها un fichier Word، وهكذا تنكمل le cours ديالي.